إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مرحبا بكم في قناة علم المعرفة. الجمل سفينة الصحراء يستطيع العيش بدون طعام لمدة 40 يوما بسبب الدهون المختزنة على ظهره. أما ما لا يعرفه معظم الناس أن الجمل ليس الحيوان الوحيد الذي يمكن العيش بدون طعام، فهناك حيوانات أخرى يمكن الحياة بدون طعام لشهور وأخرى لسنوات. وفيما يلي سنتعرف على 10 حيوانات التي تستطيع العيش بدون طعام. أولا، حيوان السمندل. يعيش هذا الحيوان البرمائي في كهوف تحت الماء في إيطاليا ودول البلقان، حيث توجد موارد ضئيلة في مثل هذه البيئة، ويمكن لهذه الحيوانات العيش مدة تصل إلى 10 سنوات دون تناول الطعام. ثانيا، أسماك القرش. يمكن أن يعيش سمك القرش الأبيض الكبير عدة أسابيع من دون طعام، والغريب في الموضوع أن سمك القرش كلما استمر أطول دون طعام أصبح أكثر مهارة في الصيد. ثالثا، الدببة. يمكن أن تعيش الدببة نحو 100 يوم دون تناول الطعام أو شرب الماء، ففي فترة الثبات الشتوي تنخفض لديها عملية الأيض إلى النصف تقريبا. رابعا، البطريق. يعيش البطريق في بعض البيئات الأكثر قساوة في الأرض، حيث تخرج الإناث في درجات حرارة تحت الصفر من أجل الصيد، فيما يجلس الذكور عند الأعشاش للحفاظ على الصغار في درجات حرارة دافئة نوعا ما. وتعيش الذكور على الدهون المختزنة في الجسد مدة تتراوح بين 2 و4 أشهر. خامسا، الضفادع. تشكلت أجساد الضفادع بحيث تستطيع التعويض عن نقص الغذاء في ظل عيشها ضمن البيئات الرطبة، ويمكن لبعض الأنواع من الدخول في ثبات مدة تصل إلى 16 شهرا. أما الضفادع التي تعيش في المناطق الباردة فتدخل في حال الثبات للحفاظ على أكبر قدر من الطاقة. ثالثا، الأفاعي. هذه الذواحف فيها من ذوات الدم البارد، أي التي لا يمكنها تنظيم حرارة الجسد في الطقس البارد، وهذا يؤدي إلى تباطؤ عملية الأيض لديها بنسبة 70%، ويمكنها من العيش مدة تصل إلى سنة كاملة دون طعام. سابعا، التماسيح. تحتفظ التماسيح بالطاقة عن طريق الانتظار بلا حراك للانقضاض على فرائسها، ويمكنها الاستمرار بضعة أشهر من دون طعام، ولكن يمكن أن تعيش في الحالات القصوى مدة تصل إلى 3 سنوات دون طعام. ثامنا، العناكب. تشكلت أجساد العناكب بشكل جعلها قادرة على العيش بضعة أشهر من دون طعام، حيث تتميز العناكب بأنها تنتظر الفريسة مدة طويلة لتقع في شبكة قبل أن تنقض عليها. تاسعا، السلاحف. تعيش هذه السلاحف العملاقة أكثر من قرن من الزمن، ويمكن العيش من دون طعام أو ماء مدة تصل إلى سنة في بعض الحالات. عاشرا، سمك نطاط الطين. تنتشر في أستراليا وأفريقيا وأمريكا الجنوبية، وتعرف أيضا باسم السمكة الرئوية أو البرمائية، ويمكنها الدخول في حال الثبات مدة 4 سنوات في ظل ظروف قاسية للغاية، وتقوم في الحالات القصوى باستهلاك أنسجتها العضلية.